سلامات يا جماعة. اليوم رح احكي لكم عن الالكتريك فايلن او الكمان الكهربائي. رح احكي لكم نصايح عامة شلون تشتروه وشلون تنقوا احسن كمان كهرباء، وكمان في نصايح عامة تانية على الالكتريك فايلن. شو احسن وتار تستعملوها، القوس، الكابلات، بري ام، كل هالامور هي. بليز لايك شير سبسكرايب حتى تفتحوا باب البيت تلاقوا حتى تارك لكم الكتريك فايلن على باب بيتكم هدية لانكم شفتوا الحلقة. معكم اياس سليماني بحلقة جديدة من مايسترو. النقطة الأولى، أول ما تحددوا بادجت للكمان الكهربائي حاولوا دائما ترفعوه أكثر قدر ممكن. يعني اللي بيعرفني على الصعيد الشخصي وبيعرف أنا شلون بفكر وشلون بشتري الأجهزة الكهربائية وبشتري كل شيء، بيعرف إنه أنا ما بحب حط أي دولار أو يورو أو ليرة أو أي شيء، ما بحب حط زيادة مصاري على هي الأمور. ولكن بالإلكتريك فايلن بنصحكم دائما تستغلوا تحطوا أعلى رقم فيكم تحطوه لتشتروا الإلكتريك فايلن. ليش؟ لأنه بهذا النمط من الصناعة، صناعة الآلات الموسيقية الإلكترونية، الشركات بتتنافس وكلياتها بتحاول تعطيك أحسن منتج بأحسن سعر. الموضوع مختلف جدا عن الكمان العادي. بالكمان العادي في عندك القيمة التاريخية، في عندك الندرة، في عندك 100 مليون تفصيل. لا، بالآلات الكهربائية وخصوصا الكمان الكهربائي فأكبر الشركات بتعمل منتج يكون سعره متناسب مع الجودة اللي عم يقدموا لك إياها، وأنت بقى بتختار شو اللي بيناسبك أكثر. فالنصيحة الأولى، إذا أنتم حاطين بادجت مثلا لنقول مثلا بين 300 و 500 أو 700 يورو، لا حاولوا تجربوا بال 700 يورو تشتروا الكمان الكهربائي، وحتى إذا فيكم دائما تدفشوا شوي ادفشوا شوي. النقطة الثانية، بعد ما تنقوا أعلى رقم فيكم تدفعوه، وأنا آسف إنه عم لكم هالكلام بس لا، نقوا أعلى رقم فيكم تدفعوه، لازم تعملوا الهوم ورك بيقولوا بالإنجليزي، أو تعملوا الوظيفة. لازم تقعدوا على الكمبيوتر، تقعدوا أونلاين وتشوفوا بهذا السعر بهذا الرينج شو أحسن آلات فيكم تشتروها. وغالبا شركات إنتاج الكمانات الكهربائية بتنتج الكمانات على 3 شرائح غالبا. طبعا الشريحة اللي تحت ال 400 دولار هي مناسبة للتمرين، مناسبة للطلاب، والشريحة اللي بين 400 دولار و 1000 ل 1200 دولار هي بقى كمانات محترفة، فيك تطلع فيها حفلات، فيك تسجل فيها باستوديو. والآلات بقى اللي فوق ال1000 دولار هي كلها بقى آلات بتكون معمولة بشكل كتير منيح، شكلها بيكون كتير مغري، بتكون هاند ميد، بيكون فيها بقى تفاصيل كتيرة مهمة للعازف المحترف. فأول شيء بتعمله بعد ما تحط البادجت تبعك، تشوف شو فيك تجيب بهذا الرقم. النقطة اللي بعدها، ما تغامر، يعني ما تشتري نوع آلة ما له معروف بس انت شفت بقى على الانترنت انه هاي الآلة معمولة بهي الطريقة واللواقط تبعاتها مميزين والبيكس تبعاتها مميزين وما بعرف شو. ما تغامر، اشتري الآلات يلي من أنواع معروفة، يعني ياماها، زيتا، الآلات اللي اسمها معروف وإلا زمان بالسوق. ما تغامر لأنه هي مصاريك عم تغامر فيها، إذا راحت عليك مصاريك صعب كتير ترجع تبيع الآلة بعدين. فما تعمل مغامرات، وخدها هي مني، ما تغامر، اشتري الماركات المنيحة. حاولوا تشتروا الآلة ويكون في لها وكيل ببلدكم، او على الاقل وكيل بالريجن، بالمنطقه اللي انتم عايشين فيها. حاولوا تشوفوا اذا هي الماركه في لها وكيل ببلدكم او بالبلد المجاور لبلدكم. يعني اذا بدكم تصلحوها، بدكم تبدلوا قطعه، بدكم تعملوا شيء، فيكم تصلحوها عند هذا الوكيل، لانه توفروا كتير كتير تعب ووجع راس مالكم فيه. بعرف انه بنحكي على كمانجا وبعرف انه بنحكي على آلة موسيقية، ولكن تأكدوا واسألوا البياع وتأكدوا من عملية الضمان، انه هل هي الآلة عليها ضمان، واذا هي الآلة عليها ضمان قديش طوله. لما بتشتري آلة كهربائية انت كأنك عم تشتري موبايل او كمبيوتر او لابتوب. هي الآلات كلها لها ضمان، وكلياتها ضمانها ضروري جدا. هي الآلة اللي عم يجيكم اياها مرة عطل احد البيكات تبع الاوتار، وانا كنت قبل ما اشتريها مدور كتير وبعرف انه في ضمان 5 سنين على هدول اللواقط، وهي هي كمان من صناعة ياماها. فرحت على شركة ياماها قلت لهم هيك الموضوع، وهي في عليها ضمان 5 سنين، فإذا في مجال تبدلوا لي هذا الجسر اللي عليه اللواقط. وطبعا سعره كتير كتير غالي. بعد وقت طويل بيخابروني وبيعتذروا مني وبكتشف انه في ضمان بكل العالم على هي القطعة لمدة 5 سنين، إلا بدول الخليج ضمان لمدة 2 بس. وحتى أحكي القصة كلها تكون عادل، الجماعة اللي بياماها اللي هن كمان أصدقاء على الصعيد الشخصي عملوا لي ديسكاونت كتير كبير وساعدوني وكانوا كتير محترمين وكتير، يعني ما في أحسن من هيك. ولكن هاي القرارات بتكون جاية من الشركة الأم، يعني من اليابان، جاي إنه الضمان بهي البلدان يكون 2 لأنه فيها ضرائب أقل و فهن حاولوا جهدهم، ولكن بالأخير أنا دفعت مبلغ كتير كبير مقابل شغلة أنا ما كان لازم أدفع عليها بنوب. فتأكدوا كتير من الضمان، وتأكدوا تشتروا الكمان من أحسن
محل ممكن يبيعكم اياها. يعني مثلا انا لو كنت عارفان بهالقصه، انا كثير بسافر، كنت اشتريت هالكمنجه من اوروبا، كنت دفعت لي 50 يورو زياده مثلا، ولكن انا كنت وفرت على حالي مبلغ كثير كبير وقت صارت معي المشكله. فهي الابحاث كلها لازم تعملوها انتم اونلاين على الاله اللي بدكم تشتروها. وبما ان نصحتكم تشتروا من الماركات المنيحه وما تغامروا، فراح اقول لكم سريعا احسن ماركات ممكن تشتروا منها. في عندكم كمان اللي من صناعه زيتا. زيتا شركه لها تاريخ واسم كتير كبير، ومن اقدم الشركات ومن احسن الشركات، وكتير صناعتها منيحه، والكمانات تبعاتها كتير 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 غاليين، ولكن صناعه ممتازه. فيكم تشتروا من ياماها. ياماها كمان مميزه انه عندها اسعار مقبوله كتير للجوده اللي بتعطيها، وفي محلات ياماها بكل مكان، يعني انت ما حتتعب اذا بدك تصلح او تعمل شيء. في عندنا فيولكترا بشكلها المميز، بس انا ماني مجربها وما بعرف جوده صناعتها، فما بعرف شو الموضوع، بس كتير في عليها ريكومنديشنز. الان اس ديزاين كمان آلة مشهورة وبيعزفوا عليها كتير عازفين كمانجا، وهلا صار شوي فاشن، وكمان عم يحكوا عنها كتير منيح. جربتها مرة أنا وصوتها فعلا حلو وسهل كتير بالعزف، كأنه شوي الوتار قريبين للفينجر بورد، فالعزف عليها كتير سهل. وبشكل عام في كتير ماركات مشهورة معروفة، بس النصيحة أنه ما تغامروا. فوتوا على ويب سايت الشركة، دوروا وشوفوا قديش لها هي شركة مصداقية وقديش لها اسم. يعني ما تغامروا، ما تشتروا ماركات غير معروفة بس لتكونوا انتم عم تعملوا مغامرة، لأنه بهذا المجال ما تغامروا، خلوا غيركم يغامر وانتم استفيدوا واشتروا اللي بدكم اياه. حاولوا تتجنبوا الآلات المستعملة. بعرف انه الآلة المستعملة بيكون سعرها أرخص دائما وبيكون أسهل الموضوع، ولكن نحن عم نحكي على آلة كهربائية. يعني إذا مثلا في شريط هون على الهز بيعمل صوت او بيعمل ماس كهربائي، تخيلوا انتم حفله صار في شويه هواء او دقشي هون وصار هذا الماس وضربت الدنيا وضربت الحفله وجنت العالم وحطت ايديها على اذنها. فما تغامروا، ما تشتروا الات مستعمله. بعرف انه طلب شوي صعب، لانه الالات المستعمله بيكون سعرها اقل ومنيح، او افحصوها كتير منيح، ولكن بشكل عام تجنبوا تشتروا الات مستعمله، لانه هي اله كهربائيه مثل ما قلت لكم. يعني بيكون في بمكان ما انه مكشوف ماس صغير وبيعمل لكم مشكله كتير كبيره بالتسجيل او بالحفله، فتجنبوا هي القصه. وهلا بنيجي للنصائح العمليه. انتم مسكتوا بايدكم اله الكتريك فايولين وبدكم تشتروها، ما لكم عارفانين شلون جربوها، فانا راح انصحكم النصائح التاليه. بشكل عام بدكم تجربوا اول شغله تجربوها، شوفوا هدول المفاتيح. وانا ليش عم اكد واحكي اول شيء على هدول المفاتيح؟ عم بحكي على هدول المفاتيح الدوزان، لانه هدول المفاتيح مانن الشكل التقليدي تبع دوزان مفاتيح. هن بيكونوا بكتير كمانجات معمولين بسيستم معين. هلا في كمانجات كهرباء بيكون لها هون تبع دوزان، يعني مفاتيح دوزان صغيره، وفي منهم ما بيكون لهم، بيكون لهم بس هدول المفاتيح. فهدول المفاتيح جربوهم، لانه هدول ما لهم معمولين بشكل مثالي لآلة الكمان، لأنه آلة الكمان مثل ما بتعرفوا هي آلة أصغر من الجيتار. وفي ناس ما بتعرف معلومة مهمة، إنه الكمان كلياتها صوتها أعلى بأوكتاف من الجيتار. يعني وتر المي هاد أعلى من وتر المي اللي عند الجيتار بأوكتاف، فبدها دقة كتير كبيرة بالتحكم وقت الدوزان. فشيكوا هدول المفاتيح كتير مهمين. النقطة الثانية واللي كتير معقدة هو موضوع هذا المكان اللي هو الجسر. هذا موضوع صعب كتير، وما حتلاقوا كتير مواد اونلاين تساعدكم، لأنه موضوع معقد. بس بقلكن نصيحة يعني سريعة. حاولوا تجيبوا الآلات اللي بيكون اللاقط أو اللاواقط اللي فيها هي ضمن الجسر، مو تحت الجسر. وببين معكم هذا الكلام انكم تشوفوا تحت الجسر. اذا كانت تحت الجسر ما في لاقط مثل هون، مثل مو شايفين هون تحت الجسر في خشبه عاديه، خشبه الكمان. حقرب ورجيكم اياها. تحت الجسر هون مثل مو شايفين ما في شيء، في خشبه الكمانجه بس. هون يمكن بتكون اوضح معكم، مثل مو شايفين الخشبه تبع الجسر الكمانجه او الفرس تحتها ما في شيء. فاللواقط هي موجودة بقلب الفرس نفسه، جوات الفرس في لواقط. أما في آلات تانية مثل الصورة اللي حورجيكم إياها هلأ بالفيديو، بيكون في لاقط تحت فرس الكمانجة. هدول النوعية بتجي أسوأ من غيرها، وبنصحكم تتفادوها. فباختصار خدوا الآلات اللي بيكون فيها لواقط بقلب الفرس، وحاولوا تتجنبوا الآلات اللي بيكون فيها لاقط تحت الفرس. وطبعا هتفرق معكم بالسعر، ولكن أنا بس عم لكم الجودة الأعلى وين. نقطة مهمة كمان، حاولوا تشيكوا كل الأسلاك الموجودة بالكمان. يعني بتشوفوا وين في سلك، حاولوا تحركوه بإيدكم وتعزفوا. حاولوا تحركوا بكل الأسلاك
اللي بتلاقوها جوات الاجهزه. يعني تفتحوا مثلا، انا هون في عندي صندوق فيه بطاريه، افتحوه وشوفوا شو في اسلاك، حاولوا تحركوا الاسلاك بايدكم، تشوفوا اذا في سلك عم يتحرك، في شيء عم يتحرك، في شيء ممكن يعمل تكه او مشاكل بالصوت. فحاولوا تحركوا كل الاسلاك شوي حتى تفهموا اذا عم تطقطق ولا لا الاله. شوفوا جودة الصناعة للبادي أو جسم الكمانجة بشكل عام. يعني شوفوا هل هي الخشبة السوداء ملزوقة بشكل منيح ومثالي على الكمانجة؟ هل بهي المنطقة كله مركب بشكل منيح؟ شوفوا خشب الآلة كلياته هل مركب بشكل منيح؟ هل في كسور؟ هل في شيء؟ هل الخشب كلياته مركب بشكل منيح؟ نقطة كتير مهمة وما تخطر ببالكم هي الوزن. كل الآلات الإلكتريك أتقل من الآلات الكمان العادية، لأنه الكمان العادي مصنوع بس من الخشب. أما الإلكتريك بقى فيه لواقط وفيه مثلا بيكون بري أمب، هاي الآلة فيها بري أمب جواتها، جهاز كامل بري أمب جواتها. فانتبهوا على وزن الآلة لأنه بيفرق معكم لما بتعزفوا لفترة طويلة. انتبهوا عليها هي النقطة. بعدين جربوا كل المفاتيح الموجودة بالآلة. يعني مثلا أنا بهي الآلة مثلا في عندي الفوليوم هو موجود اللي بتحكم فيه بالصوت، حاولوا تعلوه لآخر الشيء وتوطوه لآخر الشيء. ليش؟ لما يكون في أحيانا مشكلة كهربائية ممكن تكون مو بكل مساحة الزر، فأنتوا بتحاولوا تلفوه للآخير وأنتوا عم تجربوا تسمعوا إذا في طقطقة أو في نويز أو في شيء مشكلة، وتوطوه للآخير. كمان بتشوفوا بقفل كمانجا شو في مفاتيح، بتحاولوا كلها هي المفاتيح تعملوها وتحركوها للآخير. إذا بآلتكم في كمان هيك جوا شغلات، حاولوا المفاتيح كلها تحركوها للآخير. وطبعا جربوا كل المداخل الموجودة بالآلة الكهربائية. يعني مثلا هون في عندكم مثلا أنا عندي مدخل أوت للمونيتور أو للميكسر، في عندي مخرج تاني مثلا للهيدفون. جربوا كل المخارج لأنه ممكن تكون الآلة جديدة ومدخل هالمداخل ما له شغال. كمان لازم أقول لكم إنه الآلات المختلفة فيها تفاصيل تقنية مختلفة، يعني كل آلة في عندها ميزات تقنية مختلفة عن الآلة الثانية. فأنتوا لازم تشوفوا شو هي التفاصيل التقنية وتشوفوا شو أنتوا بحاجته. يعني مثلا هاي الآلة مثلا في عليها من فوق في عليها تحكم بالصوت، فيك تعلي وتوطي الصوت. في آلات عليها من هون ايكولايزر. في آلات فيها بري امب خارجي، يعني بيطلع كيبل من الكمانجا بيروح على هذا البري امب. هذا البري امب بيحسن من صوت الكمانجا، بيكون احيانا فيه ريفيرب صغير او بيكون فيه شويه افكتات. بيكون مثل جهاز صغير انت بتحطه بجيبتك ومنه بقى بيطلع الكيبل للامبلي او الميكسر. وفي آلات مثل هي الآلة بيكون الامبلي جواتها. هلا انه بري امب احسن، هن حالتين مختلفين. مثلا بهي الكمانجا ومثل ما قلت لكم هي اغلى من غيرها لانه فيها هي الميزه. اذا بنفتح البري امب منلاقي فيه 5 مفاتيح، كل مفتاح لوتر. يعني أنا فيني أتحكم بقوة كل وتر لحاله. هاي الآلة لها 5 وتر، فيني أتحكم بقوة وصوت كل وتر لحاله. هاي الميزة ما بتنعمل إلا إذا كان البري أمب معمول بيلت إن موجود بالكمانجا. ولكن طبعا لما بيكون بيلت إن بيكون في وزن زيادة على الكمانجا. بالمقابل إذا كان البري أمب خارج الكمانجا كان خارجي بيكون طبعا الوزن اقل. وممكن بقى بما انه قطعه خارجيه فينا نزيد عليه افكتات مثل ما قلت لكم، ممكن يكون فيه شغلات تانية مفيده. فانتم بقى بدكم تشوفوا شو انتم بحاجته اكثر. نصيحه كمان بحب لكم اياها، ما تشتروا آلة تكون اكثر من 5 وتار. يعني هلا انتم لما بتشتروا كمانجا 5 وتار ممكن تجيبوا حيلا طقم وتار كمانجا 4 اوتار، وفيكم تجيبوا بقى الوتر الخامس اللي هو وتر فيولا. ولكن اذا بتجيبوا آلات 6 و7 و8 اوتار ما حتعرفوا تلاقوا لها اوتار تناسب هاي الآلات. يعني اذا جبتوا وتر تشيله وركبتوه وقصيتوه ابعاده غالبا ما حتكون دقيقه، واذا جبتوا اوتار فيولا ورخيتوها كمان ابعادها وصوتها ما حيكون دقيق. فانا حتى انصحكم وريحكم ما تحاولوا تشتروا آلات اكثر من 5 اوتار لانه وجع راس. شو بنصحكم تشتروا اوتار للكمان الكهربائي؟ هلا جربت كتير اوتار على الكمان الكهربائي، كتير عطيت هالموضوع وقت كبير. خلال صار لي بعزف عليها 15 سنه تقريبا. رح فاجئكم واقول لكم انه برايي احسن اوتار للكمان الكهربائي هي الايفابيراتسي اللي لونها جرين. هي الاوتار. عندكم اوتار الدومينانت المعروفه كمان بتشتغل بشكل غريب على الالكتريك فايلن. واوتار بيراسترو كرومكور يمكن احسن اوتار تحطوها من ناحيه السعر مقابل الجوده. وحتى كون قلت لكم كل شيء، في اوتار اسمها داداريو ان اس، هي معموله خصوصي للالكتريك فايلن بس انا ما جربتها. ولكن انه في شركه عامله اوتار للالكتريك فايلن حصرا، لقيته شيء كثير حلو شيء مميز، بس ما بعرف ما اشتريتها وما جربتها بصراحه. اما عن اقواس الكمان، وعاده الواحد ما بيحكي بهيك موضوع بس انا حابب احكي لكم اياه.
ما تستعملوا أقواس مصنوعة من الكربون أو البلاستيك، لأنه هذا النوع من الأقواس بيكون شوي حد بالعزف، شوي بيكون تبديله حد. وأصلا طبيعة الكمان الكهربائي إنه هي كتير حساسة، وانت بتحاول تخفف من هي الحديه بانك تستعمل قوس ما يكون كتير قاسي على الوتار وما يكون كتير قاسي على الكمانجه. فبنصحكم تتجنبوا الاقواس المصنوعه من البلاستيك او من الكربون، واعزفوا بالاقواس الخشب العاديه. واذا بدكم تشتروا كابلات، حاولوا تشتروا من هي الكابلات تكون صناعتها كتير عاليه. هلا هذا مطلي بالذهب، هذا الجاك ما بيعمل مشاكل، ما بيعمل طقطقه، وصناعته كتير عاليه. وفي عندكم هاي الكابلات، بس مشكلة هاي الكابلات بعد فترة كتير قريبة بتصير بتطقطق وبتعمل مشاكل. فبنصحكم بهاي الكابلات اللي مو كتير سعرها أغلى من هذا على فكرة، ولكن بتطول معكم كتير أطول وما بتوجع لكم راسكم. وإذا بتحسبوها ماديا اللي بتدفعوه بهاد حيوفر عليكم، لأنه حتشتروا من هاد أكثر من مرة وتكبوا وتشتروا وتكبوا. فبهي الحالة فرق السعر كتير منطقي إنه تجيبوا الكابلات اللي مطلية بالذهب، لأنه فعلا بتوفر عليكم مصاري كتير، لأنه ما بتتبدل، يعني بتشتروها مرة بالخمس ست 10 سنين. أما هذا كتير بيعطل بسرعة. وأخيرا إذا حدا مهووس مثلي وبيحب كتير يدور بالتفاصيل، دورت كتير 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 إنه هل نحن بحاجة بري أمب خارجي لنوصل الكمانجة ببري أمب، والبري أمب يروح على الميكسر. دورت كتير كتير كتير، وهذا موضوع أخذ كتير من وقتي حتى ريحكم وما تتعبوا حالكم ولا تدوروا ولا توجعوا راسكم. ونصيحة مني، انتم مالكم بحاجة أبدا لإكسترا بري أمب. وبنهاية هاي الحلقة بدي أتشكركم. بليز لايك شير سبسكرايب على فيسبوك انستغرام ويوتيوب. وبعد ما تشوفوا الحلقة انتبهوا إذا حدا دق الباب وترك لكم إلكتريك فايولين هدية على الباب. إذا وصلت لعندكم بتكون مني أنا بعت لكم إياها. كان معكم إياس كمالي بحلقة جديدة من مايسترو. سلام.